الليل البارحة بعرفات مال راس السنة جيراننا سوسنيه ورجل عليوي طيحوا الستاير مال الفرع. يا كون الليلة ما تقضي، يا كون الليلة ما تقضي، كون هاويني وتجيني بيع امك واشتريني. هي ورجلها، هو لابس بابا نويل وهي لابسه جد نويل ما ادري ماما نويل، وعلى السطح وبالشارع وشعالات. اليوم الظهر شمروا عليه هاي شعالات الشريط. خاب قلت له علي وشنو السالفة؟ قال ضالات عندنا والمرة شمرتين ما تدري عليك. شنو قلت له؟ ذب علي شكليت بالجملة العصبية. عليوي طقته بالهاون على راسه 28 خياط. لقيته خاينها، عنده ورقة عاقد على وحده، والبارحه كله طبيخ وروبه. البارحة اللي يشوفهم يقول روميو وجولييت. هل خلصت 24 وجتنا 25؟ شنو الفائدة؟ شو تغير؟ الخاين بطل خيانة؟ كذاب بطل كذب؟ مثلا اجانا بشر غير بشر، مثلا هذول ترحلوا السيئين، ومثلا وجونا جماعة نبي الله نوح، مثلا اجونا جماعة امير المؤمنين عليه السلام اصدقائه، وجونا ناس جاويد، نفس الشيء، نفس الكذب ونفس الطيحان حاط ونفس الوضعية الكثيفة. دق عليه شعيوط، الله يساعدك، شلونك، شو اخبارك، كل عام وانت بخير. اقول لك ما عندك قرصتين خبز وطماطيه وبيتنجانه والنص القنينه مال الغاز مالتك اذا بيها نص عادي، نريد نسوي مخلمه. فقريات عنده صيرفة ويدور من عدان الحافي. نفس الفقريات ونفس الوجوه ونفس الكذب ونفس الخيانة. ايش مالكم البارح؟ انت مرة وكبيره، وش حالاتك؟ لابست لك دشداشه حمراء وانت زرقاء، وش صاير كنا كل يوم القرد؟ شو قبل يقولون لبس لي حيمر واضحك عليه. صدق كذب، الحلال تايه والنسوان بالشارع يرقصن، ها بنص الزلم ولابسه فوق الركبة والبوت مالك ورجليك مكسرة وشعفتك تعال لي بس من فوق غاسله من جوا. ايش مالك مخمخمه؟ شو جاك؟ كأنك قراط حجار. والله العظيم لا الخاين يبطل خيانة ولا كذاب يبطل كذب. مش عبالك راح يحبك ويعطيك خرجيه؟ دينار ما يشوفين بيناتنا علي. نفس الوجوه ونفس الفقور ونفس الوضعية الكثيفة ونفس الشيء. وهسه طبينا اليوم 1-1 نفس الشيء. هسه يتعارك وياك على قرصة الخبز وعلى هذا وعلى مود الفروخ، بظلين انت تعال لي كان السحليه. شنو الحكي هذا؟ هاي سوسن هالشمرة عليوي بالجملة العصبية، قال الدكتور ميت سريريا، صلخته بالهاون. ليش؟ حقها، خاينها، صار له سنتين متزوج عليها، ولو شوف الرقص ماله وياها قول هذا عم النبي الله يوسف وزليخه من ردت له. رقص وحاضنها بالسطح وقدام العالم وشعالات، مشترين شعالات يمكن 200,000. شو خاين هته؟ شنو هالكذب عمي؟ عمي لو يجيب تريله مال القرائن وسايقها جبرائيل لا تصدقين بيه، خذيها من عندي. لو يجيب تريله مال القرائن وسايقها بلا الحبش ويحلف بالتريله ويغسل لك التايرات ويسلمك اياها لا تصدقين بيه. كذابين عمي ما يقدر، والتنهم كذابات، اثنين كم واحد يكذب على الثاني، كلها تكذب على كلها، وانا طايح بالنص، انا الفقير المسكين، انا فقير، كلكم كذابين كلكم.